فيديوهات كلها. ليش أحلى فيديوهات؟ لأنه لأنه خلصت عطلة الصيف، صار وقت عطلة الصيف. بلشت عطلة الصيف، مو خلصت عطلة الصيف. احزروا برأيكم شو صار؟ رجعنا من المدرسة، قام لقينا ال order تبع عطلة الصيف، وصل أول order. أنا ما بعرف شو صاير، رح اجيت من المدرسة ما كنت بعرف إنه ال order من قبل ما اجينا من المدرسة موصول، إنه اجا. موصول؟ واصل. يلا هلا أنا نورجيكم إياهم قطعة قطعة وتشوفوا شو اخترنا. ولا رح نعمل علب أزياء اليوم. يلا تعالوا نفتحها. هذا أول order بيجينا، كل طلب رح يجي رح نصور لكم إياه. وفي لسه كتير، وأكيد ما ننسى نفلس بابا. ومبين معكم إنه هدول تياب صيفي من الألوان الحلوة. وهلا هدول ألوان. هلا بنطلعهم واحدة واحدة ونعمل لكم عرض أزياء. يعني عرض حتى الشباب، يعني كلام. هذا بنطلون أو شورت. نسينا شغلة. شو نسيتي؟ ما نسينا نقول لهم حطوا like، اشتراك. قولي لهم ما عم بيحطوا، لأنه قولي لهم. يعني نحن لساتنا واقفين مكان ما نحن. ايه. فحطوا like واشتراك مشان يصير العدد أكثر. راح نورجيكم كل شيء وبعدين بنقيسهم. يعني أول شيء دول. شو تتوقع هاد؟ جاكيت. جاكيت؟ مين اللي بيلبس جاكيت بالصيف؟ لكن شو هاد؟ فرجينا. تنورة بتوقع. كنزة، فستان. فستان هذا إلي لإلي. هلا دور نايا. هاي تبع نايا. هاي شوف يا حسنات، بدي لكم شو. هاي شو؟ افتحي لنشوف. ايه حزرت. هذا شورت. إيه. بدي لكم شغلة. شو الشغلة؟ لما أنا ألبس هاد مع ونايا تلبس هاد، إيه؟ رح نطلع توأم لأنه طلعوا حلوة نفس الشيء بس غير ألوان. أنا دوري أختار شيء. طلعوا هذا الكنزة كثير حلو. هذا هدول فرشت لكم إياهم كلهم. هدول لنايا. أنا حافتح وحدة ثانية. افتح هاي. هاي أنا عم بستنى عليها كثير، عم بسأل دائما ماما ايمت بتجي ايمت بتجي، وصيتي لي عليها. وهاي الكنزة بتنلبس فوقها هيك. وآخر شي هذا الشورت، يعني أكيد ما بننسى الشورت. طلعوا. وأنا كثير متحمسة لقيسهم كثير كثير. يلا اللي بعده. الحماس عندي 1000 حتى أكثر. لحظة لحظة، تذكرت شغلة. نعم. ما سويتي لنا اليوم وش زعلان يا نايا؟ مو جستان، كيف رح افتحه وحط اغراضي فيه؟ حطي اغراض ولا مصاري؟ اغراض. ميراز هذا. بس احذري شو هذا الفستان مو لإلك. هذا الفستان لنايا. مثل انه. يلا اعطيها يا. هلا اطلعوا شو صار عنا، شبه مريح كثير من الثياب. وهلا نحن بالجزءات الثانية رح نقيس لكم الثياب وشوفوا المفاجأة الكبرى كيف رح يطلعوا علينا الثياب. هلا رح نقيسهم ونرجع لكم. هلا بعد ما لبسنا الثياب أول طقم، وأنا أكيد أول شي لبست طقم ستيتش. أنا وأكيد لبست أول الطقم الألوف. يعني هدول ميلا ونايا روحن كلهم بالفساتين أهم شي. يعني أنا رح بلش بالفساتين، هذا على كيف وذوق. هلا لبسنا الطقم الثاني. ماما حكت إنه كتير حلو. وأنا كمان حكت لي كثير مي. هلا ميلا ونايا بعد شوي سيلا؟ بين نفس الشيء تقريبا تقريبا تقريبا، لأنه نفس الشورت بس الكنزة. ايه صحيح فكرة، بس الكنزة. هلا استنونا نلبس الطقم الثاني. بس اخر طقم لإلي وهو هذا، هو نفسه بس غير لون. وانا هلا لكم bye، لانه حصدي بالطلبية الثانية وما عاد ضل الثياب. للأسف اجى هذا كبير عناي، فهلا الطلبية الثانية اللي هلا لما نقيس مرة ثانية بيشبهوا بعض، ما وراح البس هدول. يلا لا تسلتي فوق على كاستي. بدي لكم شغلة، ناي نسيت تقول انه مو شايفتوها لما ورجيناكم الثياب كان في 3 طقوم من هذا، فهي هلا بدها تقيس لكم واحد من هذا. ما رح تقيس. وانت فرجينا فستانك. فستان هذا مبين تنورة، احزروا التنورة او شورت. شورت. شورت هاد؟ ضربي لشو؟ يا سلام بجنن. ضربي انت كمان. يا سلام. شو كان عليه هون؟ يلا روحوا شوفوا بس البسوا كمان الثانية. شوفوا هذا قديش فخم وحلو. wow. وانت فرجيني. يا سلام. تنورة هذا ولا شورت؟ شورت هذا مو؟ ايه شورت. فرجيني انت ميلا كمان شورت. تنورة انت. ما تنورة. بتجنني طبعا. مثل ما شايفين هلا، يعني صرنا شوي توأم، بس أنا زهري، أنا أسلق. انت شو؟ زهري. هذا شو اللون هذا؟ زهري. زهري ولا بنفسجي؟ زهري. زهري؟ بين زهري ها؟ زهري؟ زهري ها؟ متأكدة انه زهري؟ أنا أسلق الخامة ها؟ يلا ماشي. حتى عليه هون لؤلؤ. انت اللؤلؤ. لا انت. يلا. هدول رح بلبسهم إذا بدي أروح مشوار، بس مو قريبة وين. أنا لابسة هاي لأنه أنا عجبتني كتير. يلا دوروا لشوف. وانت كمان. يلا. هاي البنت اللي علي حاط لابسة نظارة وحاطة بيونة، لابسة شنطاي، بس أنا دققتها لأنه كتير طويلة مثل صار لهون. حتى بيعمل وز. شو هو اللي بيعمل وز؟ النحلات. okay. أو بيعطينا العسل وبناكله وبعدها بيقلصونا هون. يعني برضك لما تيجي تاخذ عسل منه ما بيخلوك، لأنه هو ما عنده الأكل، فبسووا عسل مشان ياكلوه فبيقرصوك. ايه بس من المحلات. يعجبني منطق ميلا. surprise، أنا نسيت قيس الشورت والنمرة عليه، لهيك رجعتي آخر الفيديو. آخر الدفعة. أنا ما شو بعرف. الفستان الحلو يا ميلا. بدي أقول لكم شغلة. شو هي الشغلة؟ بتعرفوا هاي؟ ايه يعني هاي هيك كبيرة. أوه. خربته. بس راح طلعوا. يا وانتي نايا تعي فرجيني. wow كثير حلو. هلا بدنا نقول لكم يلا bye. شو اسمه، bye على الاخير ولا شو؟ ما على الاخير، بكره. بكره رح نرجع لكم لانه بكره رح تيجي طلبية الدفعة الثانية ال order. bye. مرحبا. حاليا وصلت الطلبية الثانية. طلع جبصين كتبنا عليه. يعني هدول الأسماء لكل عيلة. من عيلتنا واكيد انتو. وهلا بدنا نفتح معكم لكم شغلة. نسيت. نسيتي بس تذكرت إيه. يا حرام. شو؟ هلا بدنا نفتح الطلبية الثانية. يوم دوري حاليا افتح. يلا. يلا هلا الدنيا بدها تمطر. شو تمطر ثياب؟ شو هدولات اللي ثياب بس. بس ثلاثة؟ لا. نبلش. يلا تيلا. هاي لأميرة بعرف. هاي لإلي، ماما حكت لي. هاي لإلك. butterfly. يا سلام، شو هذا نفس الالوان اللي لابستيها؟ لا دوري انا افتح هاي. شو؟ كيك كيك. شو هذا؟ لك هاد شورت بس ما بعرف شو هاد كمان هات لإلي. سيلا هون. كمان هاد هذا لسيلا ولا لمين؟ إلي؟ لنايا. لسيلا؟ لا لنايا هذا. تنورة هذا. يلا فرجينا كنزة. يلا نايا. هيك أول بعد الثياب. يلا بعد. هلا دور نايا. يلا نايا افتحي لنشوف. يعني أنا حاليا عندي شيء واحد بس. يلا. استني رح افتحه بسرعة. هذا مش تبعي. تحطون افتح. هذول نحن اثنين صرنا توأم. صرنا توأم. بدي اقول لكم شغلة، هيك بس صور فيديو نلبسهم نحن الاثنين، تفكر انه لابسين تبع بعض لانه نفس الشيء حاليا. صح. فستان. وبنبين شو هالفستان الحلو يا نايا؟ تبعي كان فراولة، تبع ناي بطيخ مو؟ بتجنن. مو؟ هلا يلا. دور هاي. انا كان راح افتح. ميلا ميلا يلا. تتوقع سجادة هاي؟ سجادة ايه. يومي لإلي هذا. يا شو هاد؟ عم باكل. هذا نايا. هاد هون مكسيكا. هات لإلك. يلا واخيرا صار دوري. وبعدها بدنا تفضل يا سيلا. اخيرا. وبعدها بدنا ايسون. يلا. محضرة كل ايسون. هذول شو؟ جرابات. تمام. wow. طلعوا. شو هالمفاجأة هاي؟ هذا بحط موبايلي فيه. ايه؟ هون وكمان معي هون مساحة. والمصاري وين تحطيهم؟ هون. إذا ما معك مصاري؟ لا رح هاي رح تكون متعبية مصاري. متعبية؟ ايه هذا بيكون معه مشان نحطه هون. فرجيني الرسمة. ستيتش. مشان هيك لبستي ستيتش؟ ايه ستيتش وحبيبته، بس انا هون ما في حبيب. ايه في هاي وهيك في هاد. رح احط اشياء يمكن بطاريات، بطاقات، شو بطاريات؟ بطاريات. وهلا انا بعد ما لبست الفستان طلع قديش حلو. هلا ميلا كيف لبست؟ طلع بس بدي اقول لكم شغله. عرض ازياء، عرض ازياء. بدي اقول لكم شغله. not normal. شو الشغلة؟ اذا رح اسافر رح ان شاء الله رح اصور لكم هونيك فيديوهات. عن جد؟ كتر خيرك. يعني هذا شغلي. بدي اقول لكم شغله، خمطة عيون. نايا ديري. ديري نايا لنشوف. اوه. حاليا عرض ازياء. بس انه شو رح نصير توأم انا وميلا. تصيري توأم مش عندنا ميلا مثله. ايه والله صح، كثير حلو. لازم. يا سلام. بدي هذا الطقم كثير لليوم. هذا الطقم الاخير لليوم. اخير لليوم. يلا. وطبعا الثياب مجعلكة لانه اكيد نحن عم نقسلكم اياها دغري وما عم نلحق نعمل فيها شيء، بس عم نفتحها البس، نفتحها البس، هيك عم نعمل. قبل ما ننهي الفيديو هلا بدنا، هلا بدي اقول لكم اياه، ما تنسوا ال like، share، subscribe، واشتركوا بالقناة. ولسه في order كتير كبير كبير، يعني فيه كتير اغراض، بس للاسف بده يطول يمكن او ما بنعرف، بس لسه لهلا ما وصلنا لهيك. اذا طول نحن رح ننهي الفيديو ونصور لكم اياه مرة ثانية، اذا ما طول رح نصور لكم اياه بهذا الفيديو. وهلا بدنا نقول لكم يلا bye. حاليا ال order كبير قد هاي الطاولة.